السلام عليكم. دي اول سيشن من كورس داتا ستراكشر دي كود او فك شفره هياكل بيانات. ليه مزودين كلمه دي كود على داتا ستراكشرز؟ يعني ممكن داتا ستراكشرز وخلاص. لا، الفكره هنا ان احنا مش مجرد هنعرف الداتا ستراكشرز اللي موجوده، لا احنا هنعرف اساسها، هنعرف الموضوع بادئ منين وايه اللي بيحصل بالظبط، الميموري والداتا علاقتهم مع بعض ايه. فبالتالي هنبقى حاسين بكل داتا ستراكشر احنا هنتعامل معاه هو فعلا اتوجد ليه وبيعمل ايه في الجهاز عندنا. برضو كلمة فك الشفرة دي دليل برضو ان احنا في بعض الاساليب التعليمية انا ممكن اجي اعلمك داتا ستراكشرز باسلوب هفترض ان انت فاهم حاجات كتير قوي، فانت مش هتبقى فاهم الحاجات الكتير قوي دي، بس انت فاهم اغلب اللي انا بقوله، فانت هتطلع متعلم حاجات، بس في حاجات وقع منك انت مش مدرك انها موجوده، او في حاجات مش فاهم هي ليه معموله كده او ليه بنعمل كده او ليه انا قلت عليها كده. فعشان كده بنقول فك شفره. فك شفره يعني هنفك الموضوع كله من تحت. طيب تعالى نخش على البرزنتيشن بتاعتنا، نبدا كده واطلع انا على جنب. السيشن دي مش عايز ابالغ واتكلم بصيغه مبالغه، لكن هي فعلا من اهم السيشنز في الكورس ده. دي المفتاح اللي هيفك لنا شفرات كتير قدام. في كلام كتير واحنا بنتكلم فيه اثناء الكورس هيبقى المعلومات اللي في السيشن دي هي اللي بتفسره. A very quick intro to data and memory. هنتكلم على الميموري والداتا وعلاقتهم ببعض. طيب احنا الداتا عندنا في الكمبيوتر بتعدي على حاجتين مهمين قوي هما اللي دايما بيتعاملوا مع الداتا: الديسك سواء كان هارد ديسك او سوليد ستيت، والميموري. علاقة الداتا بالديسك ما تهمناش تقريبا. اوكي، احنا اللي احنا هنتكلم فيه علاقه الداتا بالميموري. خلينا ناخد الميموري ده، شريحه الميموري دي الهاردوير الفيزيكال ميموري شكلها ايه بالظبط وهي خارجه من المصنع. خلينا نشيل البلاستيك الاسود اللي عليها ده، البروتكتيف لاير اللي عليها ده، ونبص عليها من جوه. كل مربع اسود من اللي انت شفتهم في الصوره اللي فاتت دول ده شكله من جوه. اللون النحاسي ده دي ملايين الدوائر الالكترونيه، ملايين الترانزستورز، شويه مكونات للدوائر الالكترونيه احجامها بتقاس بالنانومتر. يعني حاجه لو احنا حاولنا نبص عليها مش هنشوف حاجه، يعني مش هنفهم حاجه. عشان نعرف كويس حتى لو بصينا عليها صراحه تحت الميكروسكوب مش هنفهم حاجه. يعني محتاجه حد متخصص عشان يفهم الحاجه دي. لكن لو انت من الناس اللي كانت بتحب تدرس الكترونكس مثلا وشافت الدوائر العاديه البسيطه القديمه دي، او فتحت تلفزيون قديم، انت بتبقى شايف كل حاجه قدامك، وترانزستور ممكن تمسكه بايدك، مكثف، الكلام ده في الاجهزه دي او في الشرايح الادفانسد دي لا مفيش حاجه ممكن تمسكها بايدك كده. اوكي، فده الشكل من فوق كده. تعالى نعدل الصوره دي ونبص عليها كده ايه بشكل سليم. مستطيلات جنب بعض، وفي زي وايرز كده مش متشافه رابطه بينهم، تمام. ولو انت مش قادر تحدد الوايرز دي معاك حق فعلا، هي مش باينه قوي، بس في وايرز ملحومه على البورد. طيب تعالى ناخد مربع منهم كده ونكبره شويه. المربع ده فيه عدد كبير جدا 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 من الميموري ستورج يونت. ميموري ستورج يونت اللي هي المكان الواحد في الذاكره، المكان اللي ينفع اتعامل معاه في الذاكره الواحد، تمام. في اكتر من واحد، هم مرصوصين في شكل ماتريكس، كولومز كده بالطول جنب بعض، كولومز بالطول جنب بعض. المربع الواحد ده فيه كميه كبيره جدا مش اللي انت شايفها. خلينا ناخد نقطه على هذا المربع، والنقطه دي تقديريه لان هي غالبا النقطه اللي انا عايزها هي اقل من النقطه اللي انا اقدر اعملها على السلايد. يعني النقطه دي هتطلع الشكل ده. الشكل ده متاخد بيه مايكروسكوب، ده احنا ما نقدرش نشوفه بعينينا. الشكل اللي انت شايفه ده هو ده الميموري ستورج يونت الواحده اللي انت بتحط فيها داتا، الواحده فقط. واحنا اثناء السيشن هتفهم الواحده دي مقصود بها ايه او طولها ايه. يعني اليونت الواحده دي متكونه من اكتر من ميموري سيل، في اغلب الاحيان بتبقى 8 ميموري سيل، تمام. ولو خدت بالك من الصوره هتلاقي فيه مستطيل ابيض كده مكتوب تحتيه ايه؟ اس دي رام سيل. دي السيل الواحده اللي هم الثمانيه جنب بعض بيكونوا وحده واحده تقدر تستخدمها. حتى لو هتستخدم فيها سيل واحده فهي كلها بتبقى محجوزه بالنسبه لك، تاخدها او تسيبها. السيل الواحده عباره عن شويه لوجيك جيتس. لو انت في الجامعه فانت يا اما هتدرس يا اما درست حاجه اسمها اللوجيك جيتس. لو انت مش في الجامعه فانصحك تاخد فكره من فوق عن ايه هي اللوجيك جيتس دي، تمام. هي طبعا اوت اوف سكوب خالص الكورس بتاعنا، انا بس حابب اخدك في رحله كده لجوه الميموري من جوه ونطلع بسرعه، مش هنتاخر فيها. يعني المجال ده برضو بتاع اللوجيك جيتس ده وتصميمها وتحويلها لدوائر الكترونيه مايكروسكوبيك، دوائر الكترونيه، يعني ده مجال متخصصين مختلفين عننا، ده مش مجالنا. طيب دي حاجه تخص الالكترونيك انجينيرز، ما تخصناش. ده تخصص كبير، ناس بتقعد فيه اعمارها عشان تقدر توصل انها تعمل ديزاين لحاجه زي كده. احنا في الاخر احنا ناس تانية
بنتعامل مع الهاردوير ده، بس احنا محتاجين نكون فاهمينه بس مش اكتر من كده. اخر حاجه برضو ننزل لها وبعدين نمشي، اللوجيك جيتس دي، الميموري سيل الواحده اللي فيها اكتر من لوجيك جيتس دي، الاشكال دي 1 2 3 4، ده التصميم ده معمول عشان يؤدي في الاخر الى حبس التيار الكهربائي جوه السيل دي، فبالتالي يبقى عندنا داتا متخزنه، وهنفهم الكلام ده واحنا ماشيين. اللوجيك جيتس الواحده متكونه من كذا حاجه، بس من ضمنها حاجه مهمه اسمها ترانزستور، حاجه تانية اسمها كاباسيتور، بس خلينا في الترانزستور ده. هو ده، دي صورته زي ما انت شايف كده، العرض بتاعه 10 نانو متر. الترانزستور طبعا من اخطر واهم اختراعات العصر الحديث، وهي تقريبا بسبب الترانزستور ده بقى عندنا حاجه اسمها كمبيوتر. بس دي الميموري من جوه قوي. طيب احنا للتسهيل واحنا محتاجين نشوف حاجات ليها علاقه بالميموري واحنا ماشيين مخزنين داتا في الميموري وكلام من ده، فصعب قوي نستخدم الصوره دي، الصوره الحقيقيه للميموري سيلز اللي انت شايفها دي، فهنبدلها بتيبل بالشكل ده. اوكي، التيبل ده بيعبر عن اليونت الواحده، الستورج يونت، ال1 ستورج يونت من الميموري، ودي شكل الداتا اللي بتبقى فيه، وهنتكلم على شكل الداتا. طيب النقطة الواحدة دي أو المخزن الذاكرة الواحد، الستورج يونت الواحدة، بتبقى ليها فاليو وليها أدرس. المسؤول عن موضوع الأدرس ده هو الميموري ذات نفسها من جوه. دي حاجة ما تخصناش إحنا خالص، ولا حتى تخص الأوبريتنج سيستم بتاعنا. الميموري نفسها هي اللي بتظبط. الميموريز بالمناسبة شباب، الشريحة المربعة اللي أنت شايفها الكبيرة دي كلها على بعض بتبقى نازلة من المصنع، ليها داتا شيت. داتا شيت ده فايل PDF كده مثلا 200 صفحة، 200 صفحة فيها مواصفات الميموري. الميموري دي فيها كام ادرس ومواصفات بقى ليها علاقه بالناس الالكترونيك انجينيرز، هم يفهموها اكتر مننا، ما تخصناش. ليه انا مثلا بصيت على الداتا شيت وعارف انه مثلا 200 صفحه وفي معلومات معينه، والله بالنسبه لي احسن من قرايه الجورنال يعني، او من قرايه الاخبار. ابص اخد فكره على حاجه، افهم اللي افهمه واللي ما افهموش مش مهم. بس هل ده ليه علاقه بشغلي كسوفت وير انجينير؟ لا، ملوش علاقه بشغلي كسوفت وير انجينير. طيب نظام العنوانه ده خلينا نكبر شويه كده، بدل النقطه ناخد مربع، تمام، ونشوف الكولومز دي وهي واقفه جنب بعض كده، الكولومز بتاعه الميموري يعني. الادرس بتاع الميموري غالبا اللي احنا فهمناه من اغلب الميموريز اللي موجوده بيتم ازاي، بيبدا من اول سيل فوق خالص، دي رقم 1، ويقعد يعد لغايه لما يخلص الكولوم، وليكن الكولوم خلص عند 60,000. الكولوم اللي بعده اول مخزن ذاكره فيه هيبقى 60,001، ويقعد يكمل 60,002 3 4 وهكذا لغايه لما يخلص وهكذا. فالموضوع ماشي من فوق لتحت من فوق لتحت من فوق لتحت، مش كولوم ورو زي الاكسل. ده الغالب. هل في ميموري بتشتغل بطريقه تانية؟ يمكن، محدش قال لنا. هل ده يهمنا في حاجه؟ لا خالص، ولا يهمنا في حاجه. هل احنا بنعمل حاجه في شغلنا ليها علاقه بطريقه العنوانه الادريسنج؟ لا مفيش. وطريقه الادريسنج بالمناسبه ليها اكتر من شكل جوه الميموري الواحده، حتى ليها مود، ادرس مود بيتم الكونفيجريشن بتاعه. مين بقى اللي بيعمل الكونفيجريشن ده؟ مش احنا، معرفش، دي حاجه مش تبعنا يعني. عرض اليونت الواحده بتاعه التخزين. عرض يعني ايه؟ يعني هتشيل قد ايه من البيانات، وهنتكلم على البيانات دلوقتي. عرض اليونت بتاعه الميموري دي بيختلف من ميموري للتاني، بيختلف من استخدام للتاني. ممكن بعض انواع الكمبيوترز المعينه بيبقى الويدث بتاع المخزن الذاكره ده كبير، 64 بت مثلا، في حاجات 32، في حاجات 20، في حاجات مش عارف كام، 16، في حاجات 8. اغلب الميموري الويدث بتاع اليونت بتاعت الاستورج بيبقى 8 بت، 8 وحدات. انا حاطط الارقام اللي هي من 1 ل 8 دي بس للتوضيح فقط، ان هم 8، عددهم 8، تمام. والارقام الادرس دي زي ما انت شايفها كده برضو للتوضيح. ارقام الادرس دي، العنوان ده بيبقى محطوط فين؟ يعني الفاليو دي ماشي، احنا واضح ان هي ايه، السيلز دي وشويه الترانزستورز اللي شفناها من شويه دي مرصوصين جنب بعض كده، فبيعملوا ايه؟ الستورج يونت دي. العنوان بقى محطوط فين؟ والله العنوان مش محطوط في حته. دي برضو معلومه مهمه، دي معلومه مهمه. العنوان مش محطوط في حته، وتخلينا اوري لك المثال ده عشان نفهم اكتر. ده طابور، وواضح ان هو ماشي في اتجاه معين، يعني واقف في هذا الاتجاه، تمام. بيبدا من هنا. تقدر تقول لي مين تالت واحد في الطابور ده؟ رقم 3 فين في الطابور؟ اكيد تقدر تقول، يعني 1 2 3، تمام. طب رقم 5 في الطابور اهم. طب رقم 8 اهم. طيب احنا عرفنا منين ان ده 3 و5 و8؟ عدينا. وده اللي الميموري بتعمله بشكل او باخر عن طريق مكون جوه الميموري اسمه مالتيبلكسر. مالتيبلكسر ده هو المسؤول عن اوصل لمخزن الذاكره اكتب فيه، اوصل لمخزن الذاكره اقرا منه. بس هل الادرس مكتوب في حته متخزن، يعني لازق جنب يعني بيدور على حاجه جنب السيل مثلا مكتوب فيها العنوان؟ لا، بالعد. دي معلومه مهمه
ماشي احفظها كده. الداتا عندنا اساسها الداتا اللي جوه الميموري كلها في الاخر لازم تبقى حاجه اسمها باينري داتا. باينري كلمه بريئه معناها ثنائي، ثنائي حاجتين فقط، ما ينفعوش يبقوا 3. برضو النظام الثنائي هو يا 0 يا 1، ما ينفعش يبقى فيه رقم 2. والنظام الثنائي ده هو ان كان حاجه في الماس في الجبر تمام، لكن كان قبله حاجه في المنطق، كان موضوع معين كده في علم المنطق له علاقه باللي هو فيه وما فيش ولا ومش عارف ايه وكلام الحاجه والعكسها، يعني هي حاجات بتعبر عن حاجات وعكسها. ناس محترمين في الرياضيات خدوه وعملوا بيه جزء كده في الجبر اللي هو النظام الثنائي، وبقى ليه عمليات معينه، عمليات حسابيه معينه بتتم بطريقه معينه مختلفه عن اللي احنا عارفينه عن النظام العشري، وبقى نظام رقمي. ربطوه ازاي بقى بالكمبيوتر يعني، او ليه استخدموه اصلا في الكمبيوتر ما استخدموش حاجه تانية؟ بمنتهى البساطه رابط القوي جدا بين الباينري سيستم وبين الكمبيوتر هو الكهرباء، حيث ان الرقم 1 بيعبر عن ان خليه الذاكره الواحده دي فيها كهرباء، وان الرقم 0 بيعبر عن ان خليه الذاكره دي ما فيهاش كهرباء. تمام. احنا قلنا الشباب الالكترونيك انجينيرز نجحوا ان هم يعملوا اللوجيك جيتس والميموري سيل، فقدروا يحبسوا فيها كهرباء او يفرغوا منها الكهرباء، يعني يحبسوا الكهرباء يشوشوا الكهرباء. واليونت الواحده من الذاكره بتبدا من 8 ميموري سيل. تمام. فدول 8 ميموري سيل بالتبادل كده، ممكن واحده تكون فيها كهرباء، واحده ما فيهاش كهرباء، واحده فيها كهرباء، وهكذا. دول ممكن استخدمهم في تمثيل البيانات. الشكل ده مثلا اهو، دي ميموري عرضها 8 بت، 8 خلايا، كل خليه فيها خليه ما فيهاش، خليتين جنب بعض فيهم، خليتين جنب بعض ما فيش، فترتيب الارقام دي يديني داتا. ايه ده ينفع الكلام ده 0 و1 بس كده استخدمهم في كل الداتا اللي عندنا في الدنيا؟ ينفع، نفع مع البني ادمين الحمد لله ربنا كرمهم ونفع. ده جدول بسيط، اليونتس اوف انفورميشن، ده الاسم الرسمي، يونتس اوف انفورميشن او اليونتس اوف داتا، وحدات الداتا. اصغر حاجه عندنا اسمها بت، والبت دي هي اللي هي الميموري سيل، الميموري سيل الواحده، اللي هي الواحده خالص، مش اليونت ستورج يونت اللي فيها 8، لا الواحده. ودي بتبقى يا 0 يا 1، هي دي اللي فيها كهرباء او ما فيهاش كهرباء. ال8 جنب بعض اسمهم بايت، 8 بيتس مع بعض اسمهم بايت. و1024 بايت بيساوي كيلو بايت، و1024 كيلو بايت بيساوي ميجا بايت، و1024 ميجا بايت بيساوي جيجا بايت، وهكذا. في حاجات تانية انا كاتبهم تحت اهو ممكن تقراهم. زود اضرب في 1024، كل ما بنضرب في 1024 بنطلع ليه سكيل جديد او مقياس ميجرمنت جديد. كيلو والميجا والبيتا والكلام ده دي حاجات مش خاصه بالداتا قوي، دي برضو دي حاجات كانت مستخدمه في حاجات تانية يعني، بس استخدمت في الداتا. ليه 8 بت؟ يعني ليه 8 بت كونا بيهم البايت؟ وليه اصلا يعني ليه ما عملناش حاجه تانية؟ ليه مش 10؟ ليه مش 12؟ ليه مش 1024 بت؟ السبب هنا ملوش علاقه بالعلم خالص، ولا ليه علاقه بالفنيات خالص، ولا اي حاجه. كل الحكايه ان فعلا في وقت من الاوقات البايت ده كان في 10 بت، وكان في 12 بت، وكان في حاجات تانية كده. كل جهة بتحاول تعمل حاجة بتستخدم ميموري بويتس معين، كانت بتطلعه بتقول ده البايت بتاعنا، الوحدة الواحدة من الميموري هي دي البايت بتاعنا. لغايه لما IBM في فتره كده مش فاكر كانت في انهي سنه بالظبط قررت يا جماعه البايت الستاندرد هيبقى 8. فطبعا IBM هو اكتر اجهزه انتشرت، يعني اكتر اجهزه انتشرت في الكوكب كله تقريبا، فبقى الطبيعي ان البايت ب8. فخلاص فالناس كلها ثبتت على ان البايت ب8. حتى اللي هيعمل ميموري الويتس بتاعها اكتر من كده بيقيسها برضو بالبايت. يعني لو انت عامل ميموري الويتس بتاعتها 16 فهي 2 بايت، مش بايت وخلاص زي زمان. مفيش اي سبب علمي في الموضوع. تمام. طيب نرجع لحاجه قلناها مهم، ان اي داتا ينفع نحولها لباينري. انا مثلا نشوف مثال رقم زي ده 1520 لو حابين نخليه باينري. طيب الطريقه بسيطه جدا، بناخد الرقم الديسيمال اللي هو العشري ده 1520 نقسمه على 2، ما نقسمه على 2 هيدينا رقم وباقي اسمه، نتيجه وباقي اسمه. ما تيجي تقسم رقم على اي رقم بيديك رقم وباقي اسمه. تمام. باقي الاسم ده ممكن يكون 0، ممكن يكون حاجه تانية. لازم باقي الاسم يكون اقل من الرقم اللي انت بتقسم عليه. دي قاعده في الرياضه، لو انت فاهم رياضه يعني هي قاعده مش قاعده مكتوبه، هي قاعده مدركه يعني محسوسه. تمام. لما يعني لو انا بقسم على 2 والرقم مش جايب انه يتقسم على 2 فطبيعي باقي الاسم بيبقى اقل من 2. لو انا بقسم على 8 والرقم مش جايب انه يتقسم على 8 فباقي الاسم بيبقى ايه؟ من 0 ل 7. لو بقسم على 10 ومش جايب فباقي الاسم هيبقى من 0 ل 9 وهكذا. طب لو انا بقسم على 2 باقي الاسم ماله بقى؟ باقي الاسم من 0 ل 1، 0 1 0 1. قولها كتير كده. في الحاله دي
هاخد الرقم اقسمه على 2. اول مره اداني بقى الاسم 0، الرقم الجديد اللي طلع ده هاخده اقسمه على 2 وهكذا، هديني رقم وباقي الاسم. هقعد اسجل كل الكلام ده. اقسم الرقم، سجل الرقم وباقي الاسم، باقي الاسم 0 سجله وباقي الاسم 1 سجله، لغايه لما توصل ان اخر رقم عندك نتيجه 0. 0 خلاص كده وقف العمليه. انت دلوقتي كده فهمت ان باقي الاسم ده هو الباينري بتاعنا خلاص. باقي الاسم ده هو ده كده بالترتيب بتاعه ده كده، هو ده الرقم الباينري اللي بيمثل الرقم الديسيمال بتاعنا. خدوا بقى ايه، وقعوا على جنبه كده على الناحيه دي، ده بقى كده ايه، رقم باينري. حط الرقم ده في الميموري، كل واحد من دول حطه في سيل من الميموري، خلص الموضوع على كده. احنا كده حولناه ل باينري. طيب طريقه التحويل منتهى السهوله زي ما انت شايف، مش مطلوب ان انت تقعد تعملها بايدك، وان كنت لو عايز تتمرن عليها تمام عشان تثبت في دماغك مثلا، انا مش محتاجه يعني. لكن ده اخرنا معاها. ده احنا بنحول والله، يعني عايز اقول لك، يعني انا افتكر في الجامعه احنا عملنا برنامج، كل واحد فينا كده قاعد يلعب ويعمل برنامج لتحويل والكلام ده من باب التمرين. انما انت في يومك كسوفت وير انجينير انت ما بتحولش بايدك. يعني حتى انا هو عشان اتاكد من الارقام دي اثناء تحضير الكورس بدخلها على سوفت وير جاهز بيديني الرقم اللي شغال، بفاليديت بس انا اول مره او اول مرتين بفاليديت ان الارقام صح عشان اتاكد ان السوفت وير اللي بستعمله صح، مش اكتر يعني. فاحنا ما بنعملهاش بايدينا، بس تبقى فاهم هي بتتعمل ازاي. تعالى بقى نقول حاجه، معلومه زياده حلوه قوي. لتخزين قيمه طولها 11 بت اللي هي اللي عندنا دي طولها 11 بت في مخزن ذاكره طوله 16 بت، بنزود اصفار على الشمال. ودي معلومه في غايه الاهميه، طول الداتا اللي بتعامل معاه مش دايما مناسب للمخزن بتاع الذاكره. مخزن الذاكره بيبقى 8 بت مثلا، فانا الداتا عندي طيب 11. طب 11 دي احطها ازاي في 8؟ لازم احطها في مخزنين. طب هاجي احطها في مخزنين، ما المخزنين 16 وهو 11، نعمل ايه بقى؟ جيب الرقم على شماله زوده صفار، مش على يمينه، على شماله، عشان احنا عمليات الحسابيه بعد كده اللي بنحتاجها عشان نحول الرقم لحاجه مفهومه بتبدا من اليمين. فاللي على الشمال ده يبقى صفار. الرقم اللي احنا عملناه ده لو عايزين نحوله طيب لرقم 10 تاني، ما احنا في الاخر لازم نرجعه لرقم 10 عشان نستخدمه واتخزن تمام باينري، استخدمه بقى لازم نرجعه لرقم 10. طيب بص الطريقه بقى، هنفرط الارقام بعيد عن بعض شويه كده عشان الحسبه اللي احنا هنحسبها تبقى باينه، هي نفس الرقم اللي فوق بس انا بعدت الارقام. كل رقم من دول هضربه في حاجه. الحاجه دي هي ايه بقى؟ 2 أس ترتيب هذا الرقم من اليمين، والترتيب بيبدا من 0. يعني ايه ترتيب الرقم من اليمين؟ الرقم الاولاني ده بيبقى 0، بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 لغايه اخر حاجه. 2 أس ترتيب الرقم من اليمين بيبدا من 0، هي الجمله كده. تمام. طيب اضرب، طلع النتيجه بتاعت كل واحده لوحدها، هتلاقي بقى عندك ارقام عشريه. حلو، نعمل بيها ايه؟ نجمعهم على بعض، ونجمعهم على بعض هيدونا الرقم بتاعنا. الطريقه برضو في منتهى البساطه وستريت فورورد، فيهاش اي عبقريه، هي يمكن عبقريتها في بساطتها اساسا، تمام، بس ما فيهاش اي تعقيدات من اي نوع. طيب كده احنا ايه، رجعنا القيمه العشريه لاصلها اللي هي كانت باينري، رجعناها لاصلها. تمام. انا بستعرض معاك بس الايه، طرق عشان تحس بالموضوع قوي، يعني عشان تبقى مدرك ان الموضوع فعلا فيه حاجه حسابات وحاجات شغاله من وراك بتعمل الاصول يعني. تعال نشوف النص. طب ده الرقم سهل، رقم وبنقسمه. النص بقى نعمل فيه ايه؟ ده نص، ده تكست، هنعمل فيه ايه؟ طيب النص طلع له حاجه اسمها اسكي وحاجه اسمها يونيكود. ايه عامل اسكي واليونيكود؟ الناس دي جت قالت لك طيب احنا دلوقتي الارقام سهله، هنقسم على 2 وخلصت. طب النص بقى نعمله ايه؟ قال لك ما تيجي نحول الحروف اللي عندنا لارقام، بس يبقى جدول متفقين عليه. كل حرف عندنا نديله رقم متفقين عليه، لان مفيش حاجه في الدنيا اسمها الحرف ليه رقم، فتعالى نتفق على حاجه. فطلعوا المنظمتين دول، الاولانيه كانت اسكي، واسكي عملت جدول في الحروف الانجليزيه فقط وبعض السبيشال كاركترز، بعض الحروف الخاصه. اما يونيكود فظهرت بعديها وعملت حسابها على كل الحروف اللي في الدنيا. لو بصيت بصه سريعه كده، التيبل اللي على الشمال بتاع الاسكي هو بقى فيه بس حاجات بسيطه، شويه حروف خاصه كده ورموز الاقواس وشويه حاجات، والحروف الانجليزي الكابيتال والسمول، وده عينه منه، ده مش كل الجدول. اللي على اليمين ده برضو عينه من اليونيكود. الكود هنا مختلف عن هنا، وان كان في بعض الحالات اليو تي اف ده، اليو تي اف 8 او اليونيكود ده بنقول عليه باكورد كومباتيبيليتي مع الاسكي. يعني الشويه الاولانيين بتوع الاسكي دول هم سبست من اليو تي اف 8 في بعض الاحيان، بس ما يخصناش، سيبك من التفاصيل دي كلها. انا عندي الانظمه دي طلعت عشان تدي لكل كاركتر، كل حرف
كل في النصوص بتاعه العالم كله وتدي له رقم، ورقم ستاندرد على مستوى العالم. تمام. قبل الستاندرد ده ما يحصل كنا بنألف، كانت كل شركه بتطلع التيبل بتاعها وتحطه في الاوبريتنج سيستم، والاوبريتنج سيستم ممكن يبقى جواه اكتر من تيبل. تمام. فخلاص احنا كده لما ادي لكل حرف رقم، انا كده خلاص اروح احول الرقم ده لباينري وخلاص وخلص الموضوع. نص زي داتا ستراكشرز ده لو حبيت احوله، خلينا نعتمد على الاسكي بس لسهولته مش اكتر، وبما ان دي انجليزي يعني، فالحروف لو جيت اقسمها هتبقى كده كل حرف واخد الرقم ده. تمام. ولو جيت احولهم كلهم لباينري هيبقوا بالشكل ده بس كده خلاص. والعكس انت عارف بقى هتعمل ايه، حول لرقم وبعدين بص على الجدول شوف كل قيمه ورجعها بمنتهى البساطه. طيب كمثال برضو على انواع الداتا، الالوان، ما الالوان دي حاجه مهمه برضو في حياتنا. طيب قال لك تعالى الالوان بقى هنحولها ليه. الالوان بطبيعتها متكونه من RGB، ده بغض النظر عن الكمبيوتر هي ريد وجرين وبلو، خليط من دي على دي ايه بيدينا الالوان دي. من 0 ل 255 الفاليو المحتمله لكل R او G او B. كمثال مثلا هو في البلو مثلا هو 0 احمر و0 اخضر وهو 100% بلو. تمام. فهو القيمه بتاعته 255، ده معناه انه بلو صافي، ازرق صافي. جينا برضو عشان نوفر مساحه، بدل ما يبقوا 9 ارقام خليناهم 6 بس جنب بعض، حولناهم لنظام الهكسا ديسيمال او السداسي عشر. الهكسا ده هتلاقيهم 6، كل 2 بيعبروا عن اول 2 الار وتاني 2 الجي واخر 2 البي. ولو جيت تحول يعني لو جيت تشوف بنفسك ال 128 مثلا هتلاقيها ب 80. تمام. وال 255 هتلاقي اف وهكذا. والاصفار هو 00. تحويل الهكسا لباينري شبه شويه الثنائي، فاحنا مش هنجيب سيرته يعني، انت خلاص يعني امنت ان الحاجات دي بتتحول عادي للثنائي. طيب الهكسا بتتحول بطريقه برضو ليها طريقه زي الثنائي، بس خلينا نستعرض جدول اهو. قال هو الهكسا من 0 ل F، كل قيمه في الهكسا بتساوي الباينري اللي انت شايفه ده. غير بقى، شيل وحط، هتلاقي ان الكالر ده في الاخر اتحول ليه باينري منتهى البساطه. طيب الصور، عندنا صور، قول لي بقى هنعمل ايه في الصور؟ الارقام سهله والتكست سهل، الصور هنعمل فيها ايه؟ قال لك الصور والله متكونه من بيكسلز، كل صوره ليها بيكسلز بالعرض في بيكسلز بالطول، بتديك اجمالي عدد البيكسلز اللي موجوده. طيب البيكسل عباره عن ايه؟ العين من بعيد كده بتدمج البيكسلز دي في بعضيها ما بتشوفهاش، فبتشوف صوره. يعني لو جينا كبرنا دول 9 بيكسلز دول جنب بعض، كل واحد فيه لون. الله في لون، الله طب انا بعرف احول الالوان لباينري. طب خلاص يبقى كل بيكسل اقدر احوله لباينري بمعرفه اللون بتاعه. فيبقى الايمج بتاعتي دي او الصوره عباره عن ايه؟ مصفوفه من الالوان، فبالتالي مصفوفه من الباينري داتا، فخلاص كده بقت باينري بس كده. فانا كده قدرت ان انا احول اي داتا، وطبعا الفيديوز والصوت واي حاجه تانية بنقدر نحولها بشكل او باخر خلاص لانها في الاخر تبقى باينري وتتحط في الميموري سيلز اللي عندنا. كده احنا فهمنا الميموري من جوه شكلها ايه وعلاقه الميموري بالداتا ان جنرال. السيشن الجايه هنشوف علاقه الميموري بالداتا تايبس بقى اللي موجود عندنا في لغات البرمجه.